كلها انكشفت. هي الله يرحمها دكتورة بان، وانا نزلت فيديو كاتب لها اني اخوك وما راح اترك حقك لا وحق من انزل القرآن على صدر محمد. مهما كانوا اهلك مضغوط عليهم تراجعوا وصار عندهم جبن، شيخ عشيرتها باع القضية، باع شرفها، الدولة كلها تقول لحد يحكي بيها. يا هذا الدم الطاهر اللي كشف هاي كلها قسما بلا اله الا الله الا جيب حقها، يلا اسكت من هذا الكلام. المسألة الثانية، اخوان رجاء لا حد يدز لي فيديو وعندي فيديو على دكتورة بان وشلون اخذوها. الاخذ دكتورة بان 4 اشخاص وياهم مرة اقاربها. خلنا اشرح لكم الفيديو شفته. وكانت الكهرباء طافية نهائيا، شخص واحد اللي خابرته هو يراقب لها، اللي اجا وراقب. ما عرفوا دكتورة بان من صعدت الا من فتحت البوب. تعرفون ظلمة ومن تفتح البوب تنفتح اللايتات والاشاير مال السيارة. لاحظنا دكتورة بان بلبسها لابسة قميص ابيض وشالها الابيض وبنطلون الرصاصي. بالمناسبة من اخذوها من ماخذينها ماكو اي تليفون تصوير ولا مرت المحافظ موجود، هي اساس البلد بس مو وياهم هي يعني. ومن اخذوها مكان قريب عندهم هم مكان البعد ماله تقريبا ما يقارب 20 دقيقة بالسيارة، وهم 4 فقط. واللي تم اغتصابها هم ذول 4. من اتصلوا بالقنصل الايراني ومصطفى سند قال لهم شلون تغتصبونها. لهذا رجعوها للبيت وفعلوا فعلتهم وشرحوها بسكينه مالك صابه. خليها بالك، سكينه مالك صابه، سكينه مالك صابه. ولا اكو فيديو بالتنفيذ والاغتصاب، ولا اكو فيديو داخل الحمام شو يسوي. هذا كله كذب. ولا هذا طلع الصوت ماله انه اني وياهم وكذا، هذا كله فيلم مجرد للمشاهدات. طرقاعه طاحت عليكم وعلى المشاهدات القشره. تاجرتوا باسم هاي البنيه لما لعبتوا رواحنا. جاي اقول لكم حادثه صارت حقها ما راح يروح. نريد منكم تعاون، انطونا اللي عندكم الجرائم القديمه. كثير من الناس عندها جرائم قديمه، دزونا اياها، ملفات فساد، جريمه قتل او اي جريمه من الجرائم، خطف، اي شيء. اما لا تلعبون. واحد ذاك اليوم ناشر لي فيديو اخذوها وهي وياهم كفخوها راجليات. انت يمها وين يا راجليات؟ انت يمها، انت يمها، انت مش شريك. من اللي قال لك كفخوها؟ يعني فت مسألة واحد يصرخ وواحد قاعد فوق يسوي هيك وواقف بعمارة وهو طلع ساكن بهولندا. انتم ليش تلعبون بهاي المشاعر مال الناس؟ ليش؟ شنو هاي؟ طبعا الخسة والندالة طلعت من ربعنا للأسف. ما حد سوى سوايتكم عمي. لا تتاجرون بقضيتنا، بقضية العراق. الله يخليكم، الله يخليكم لا تتاجرون بيها. ما يصير.